ايه اللي ملفوفين ابيض دول عشان حاجه ثانيه؟ هو يا باشا الفتيل بتاعها اهو. دي الابيض دي ايه؟ ما هي ازايز يا باشا، كله ازايز، كله ازايز. انا فتحت وشفت كله ازايز، كله ازايز. ازايز علي انا فتحت وشفتها يا ابني. يلا خلاص ده بيولعوها جمله 2 4 6 هو طقم 8 قول 10 12 14 16 16 20 يا باشا. 20 يا محمد بيه. 20 يا عم في لازم يا جدعان بفرد بتصور يا جدعان ما تضربوش حد. عشان ايه كل ده؟ خليكوا جزم. بص مشيكوا بالبنزين. تعالى شوف المولوتوف اللي معاهم اللي عايزين يحرقوا البلد. فلوس ايه؟ فلوس مفيش مكان هنا، وقت العربيات تاني. معانا خلينا مشيه وحطه في الميكروباص.